ويعلم ربنا بحالنا. صبرنا كتير وشيلنا كتير ورحنا وجينا وخسرنا، لكن دايما في شيء جوانا يتحمل وشيء في القلب مش مرتاح، كأن الضرب فينا مباح، ومهما تسكر الحالة بتفضل مرة بزيادة، كأن العمر وقت بيتقضي لحاله وحالك شد ترحاله وكمل سيره كالعادة. لكن نضحك وبنهون على نفوسنا، بنفرح لاجل خلق الله ونكتم حزننا ونسكت، لا بننافق ولا بنكدب، ومعدننا يا خلق تمام، ومهما يقولوا عنا كلام فكله كلام، وربك بالقلوب عالم، فما تظنش في رد الله غير انك شهم وحنين، ومش ناقص كرم من حد ولا نعمة، فلازمك ايه من الدنيا؟ بلاش تحسبها 100 مرة، كفاية ربنا تسيبها، لعشمك في العباد ينفع، ولا اللي جنيته من اوهام هيتحول ويصبح مال، فما تحللش في الافعال وما تكترش في اللمة، تقول ان مهما غبت كبير، واول غيبة تستغرب منين الضربة جت طمة. بقولك ايه، هتتعدل وهتعدي وهتصبح فل والله، قابلنا كتير ومال الظهر في بدايته، فعادي يا عم ما تدقش وطز في اي كلب تعالى لو مرة وبص لحاله من بره وصدق نفسه في مرايته. في ناسك لسه ناس حلوين يزيد العمر بوصلهم، لكن فينهم؟ وناس والله زي الخيش لا بتريح ولا تخليش، وعشرتهم هباب طافع خسارة مصدقين حالهم، ويعلم ربنا بحالنا ويعلم ربنا بحالهم. وكل ما نسعى تبلينا الحياة عافية، بنخسر كل شيء خفية، ونصبر كل مرة عشان تهل الفرحة وتنور ضواحي القلب، ولو كف الحياة طول ونولك ياما على خدك، فسلم خدك التاني وقول له انا عزمي لا بيرخي وثابت عمري ولا بتهد. السلام. على قد ما